السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تكرم عيونك يا قلبي. بالفعل صورت لك فيديو لإلك ولكل الصبايا اللي حابين يعرفوا مكونات الماسك وطريقة الماسك. هالماسك رائع جدا صبايا للبشرة، طبعا هو مفيد للجلد بشكل عام وللبشرة بشكل خاص، وخاصة منطقة حول العين. أول مكون هو طبعا مثل ما انتم شايفين حناخد ثمرة الكاكا أو الكاكي أو المانجا مثل ما بنقول عنها بحلب. بتحبوا الكمية يكون حبة كاملة أو نص حبة حسب كمية مثل ما انتم بدكم صبايا، أو فيكم تزيدوا أكتر من حبة. لازم تكون المانجاية مستوية كتير كتير، وطريقة النضج أنا نزلته بآخر الفيديو شوفوه. طبعا تاني مكون رح ناخد صفار البيض صبايا، ورح نخلطه مع السمرة وندعكه بشكل جيد جدا. طبعا مثل ما قلت لكم صبايا، السمرة إذا كانت نضجة ومستوية بصير شكلها هيك أو قوامة كريمي، فببقى سهل كتير لدهنه على البشرة. مثل ما انتم شايفين هلأ هيك بحرك الصفار وبعدين بدمجه مع السمرة، وكمان بحركهم بشكل جيد جدا. هلأ رح يكون صبايا المكون الثالث هو حيكون اختياري بين اثنين. اذا متوفر عندكم زيت عصا موسى فينا نحط معلقة صغيرة من زيت عصا موسى، والبديل زيت اللوز الحلو. هلأ باعتبار انه انا عندي زيت عصا موسى اكيد رح اضيف زيت عصا موسى، لانه هو زيت شامل ورائع جدا للبشرة، مثل ما هو مفيد للشعر وبيعالج 99% من مشاكل الشعر والفروة مثل ما انا دايما بذكر صبايا. وهلأ المكون او الماسك صار جاهز، شايفين هيك رح يكون قوامه وشكله ولونه. رح ندهن. هلا انا هون عم بدهن على ايدي. طبعا هو المفروض طبعا يندهن مو بس على الايد، اكيد على البشره بشكل كامل وعلى الرقبه وعلى الصدر وعلى الايد، وما بننسى منطقه حول العين لانه بتشيل الهالات السوداء حول العين وترهل البشره ترهل منطقه حول العين وكمان انتفاخات العين. شايفين بسم الله ما شاء الله لا قوة إلا بالله. طبعا هالماسك بتعملوه مرتين بالأسبوع ويحفظ بالثلاجة لمدة 3 أيام 4 أيام. طبعا شايفين هون الفاكهة المانجا أو الكاكي، شايفين كيف استوت. أول ما ابني جاب لي إياها الله يحفظه كانت قاسية، حطيت معها تفاحتين واستوت ما